حلمي تحطم واختفى، والعزم في قلبي غفى، والدمع من عيني يسقط مرهفا. أملي تحطم في الصخور، والحزن أضحى بي يدور، واليأس يكتب نفسه بين السطور. الخوف قيد أضلعي، لم يبق لي شخص معي، وشعرت همسا خافتا في مسمعي. همس يقول إلى متى ستظل تغرق في البكاء، قم نحو شمس الصبح لا غيم الشتاء.